اليوم فتحنا الطيور الساعة يعني بوقت متأخر. الصبح طيرناهن وهسه فتحناها على مود يسبحن. أنا دائما الصبح أطيرهن أحبسهن ما أفتحن. اليوم لا هسه طلعتهن على مود يسبحن خطية شوية على الشمس ويسبحن. هذا الطير من يسبح يرتاح. شوف الثاني يوم شوف شلون راح يطير المطير يخبل. لازم الطير شوية تخليه يسبح يرتاح كله حبس. هنيك الصغار مالاتنا حطات على المحطات مال هالولد 2 طبيناهن هن 4 وراح نحطن هناك. قلت واحد هنا مطلعهم. هسه اليوم خصصناه لهن بس للسبح. اسوي لصاحبي هدالي طيرة بيضة، هي شوية يعني شوكية يسموها مو شذرة، هي شوكية قچمة راسها مدعبل يعني بها مواصفات حلوة رعشة تقلب قلبة هيك الرعشة مالتها قلبة يسموها قچمة. وهسه لزمت فحل حلو شوفتكم اياه بالفيديو وذبيتها عليه راح يزوجها يعني متوالمات كلش. بس نزلت جوا بالخانة. هسه من ننزل اصور لكم اياهن شوفون شلون متوالمات. هاي المخلفة هاي كانت مشكولة هي قصيتها وقحة بس تريد تقمز بس تريد. فقلت انا عليش مستعجل عليها وهي مخلفة وزاوجة. وهاي طيور عدة طير قصيتها. شوف هسه وين صاعدة. خلي هسه شويش كم يوم مجرها على مود توقف. طشت انترس الطيور بالعافية عليك. انا اهم شي هاي العنبر هاي الوسخة سبحت وبعد الوسخ بيها. هاي الطونية هاي البترة ترديلة سبحت وبعد هاي رادلة ليفة وصابونة. هاي شمس حلوة. هذا فحل المكعكة فحل هاي ويفتر عليه يبو عليه ما تقدر. هذا مجنحنا هو من مالات جو ما بخرج بس جنح هذا صاحبي يجي. اليوم الفيديو هيك اشوفكم الطيور شوف اليوم بدون ما يطيرن يصورن. هاي ولا صاحبنا هنا قريب عليه مطير. شنو غريب لأن حمر صغار. لا والله ذن المخاليف عندهم صغار دول هم حربوا يعني هناك هم مدشرين صغار خوش وجبة. تقريبا يمكن قالوا 150 هسه مشتريها هي مال دول جاي يطيرون هناك برا الجامع اللي قدام. خليه يصير 5 دقائق واسده بعد له ثواني. سبحان ارتاحن.
يلا شباب راح اسد الفيديو، صار 5.